كنكون هنا ولد اسفي، انا ولد عزيز الدرعي. هو تحولت هنا، سكنت هنا بوحدي. هو الحي اللي كنسكن فيه كنحاول نقيه، فهمتي. وهنايا لقيت راحتي، مع كاين اتساع، كاين شوية هاد الجرده والناس هنا مزيانين، فهمتي. حتى هما كيتعاونوا. حنا مشينا بحال هكاك، بقينا كنجيبو بنوات الصيد، فهمتي. انا اصلا كنت ماشي هذه هي الخدمة ديالي، الخدمة ديالي البحر، وريحت ولقيت هذاك الشيء اللي كنت كندير خير فيه خير ليا نيت، وبديت كنتج منه، بداو الناس كيشرو من عندي وعندي ومشات بحال هكاك المسيرة. اي حاجة، فهمتي، اغلبية كيكون الراي عند الناس، فهمتي. كنصايب كراسة، كنصايب مدفع، نصايب لك برويطه، ولكن حاجة وحده هو يكون كلشي من البنوات، فهمتي، كراسة ولا محابق، ولكن فهمتي، وفيهم ديكورات، كاين طاس ولا براد ولا بير، فهمتي، كل واحد على حساب فكرة. كاين اللي كيجيب فكرة انت ما عارفهاش، كتكون عنده هو الفكرة وكيجيبها لك وانت كتطبقها، كتصايبها وكتقدر تخدم بها، كيبغوها الناس، كيشوفوها الناس تعجبهم، بحال هذاك المدفع، بحال هاد الكراسة والميده ديالهم، ولا هذاك البريق والطاس. واحد استاذه جامعية في الدار البيضاء هي اللي جات، كانت طاصلة دازت من هنايا، هي بنت هنا وساكنه في الدار البيضاء، وشافت هاد الشيء قالت لي واش يمكن لك تصايب ليا، نصيفط لك شي تصاور، صيفطتهم لي، قلت لها هي نصايبهم. ومن تما فهمتي بديت كنبدع فيه، كنزيد كل مرة كنزيد شي حاجة من عندي، كل مرة كنزيد شي حاجة من عندي، والحمد لله هذا كله من فضل الله. هذه تقريبا نقول 3 سنين ونص، 4 سنين، والثمن مناسب. دابا عندي اشكال في الصباغه، دابا الصباغه اللي غالية، لانه pneu ماشي بحال الحيط وماشي بحال ديال، ماشي بحال العود ولا الحديد، اي صباغه يمكن تشد فيه. ال pneu خصو صباغه مزيانه، يعني qualité من داكشي رفيع. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.